واش ديروا؟ حشا تجيبوا زوج حبات تاع البطاطا وروح نديروا بطاطا فليو بليديه، تجي حريوره ومتشخشخه بالبنه، تجي بزاف بنينه بطريقة سهلة وسريعة وانتم فريتوها. وطنجره تاعنا، انا كنت استعملت لهنا طنجره تاع الطين، نديروا شوية تاع الزيت، شوية تاع الثوم، شوية درسه حارة وحلوه. بالنسبة للتوابل اللي هما العكري وشوية تاع الكمون، شوية تاع الملح، وبلا ما ننسوا مغرفه كبيرة تاع طوماطيش تاع بايط. نديروهم فوق النار باش يتكتكوا هذوك les épices ويتقلاو. بلا ما ننسى نزيدوا شوية تاع الماء باش ما ينحرقوش معنا هذوك les épices ويعطونا arrière-goût. كي نشوفوا الزيت تاعنا طلعت بعد ما تقلاو مليح، نجيبوا هذيك البطاطا اللي كنت قطعتها des rondelles كيما راكم تشوفوا، نديروها في التقليه باش تشرب هذيك التقليه. نمرقوا بالماء بارد. الشرط تاعنا لازم الماء يكون بارد باش ما تعجش معنا هذيك البطاطا وتطلق كامل النشا تاعها. نغطوا عليها ونخلوا البطاطا تاعنا طيب. كي نشوفوا البطاطا تاعنا طابت، نجيبوا الورق تاعنا تاع الفليو، نرموا عليهم ونزيدوا زوج حبات ولا ثلاثة تاع البيض، نخلطوهم مليح ونرموهم فوق هذيك البطاطا بلا ما نحركوا، نخلوها تكتك مليح والبطاطا تاعنا راهي واجدة. نتلاقى في وصفه جديدة وان شاء الله عجبتكم وصفه اليوم.